السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبيبات قلبي، مرحبا بكم في قناتكم بالطبخ بهية كيتشن. وصفتنا نهار اليوم ان شاء الله راح تكون عبارة عن كيفية تحضير لي بيني والشوكولا محشيين بالنوتيلا. هاد لي بيني العجينه تاعهم بزاف سهله ومقادير مضبوطه وبسيطه وتجي بزاف خفيفه وبنينه في الاكل تاعها. على بالكم دوكا والصيف وذراري مع الحجر المنزليتو يحبوا هاد الصوالح، لي بيني لي دونات، كيب كيك اتسيتيرا اتسيتيرا. دونك نحاولوا ننوعوا شويه. اليوم اخترت لكم وصفه لي بيني. اذا بدون اطاله نبداو في المقادير وطريقه التحضير. اول شيء عندي الخميره لا لفيغ بورونجير، نديروها في الحليب يكون دافئ. الحليب عندي 200 مليلتر، 200 مليلتر من الحليب الدافئ. ندير فيها ملعقه كبيره او ما يعادل 10 غرامات من الخميره الفوريه ولا لا لفيغ بورونجير. نديروها ونخلطوها ونخلوها ترتاح دو كوتي، وحنا نروحو نحضروا باقي الوصفه. فوالا نخلوها ترتاح في لو طون، حنا نكونوا نحضروا في المكونات الاخرين ونخدموا فيهم، يعني هي تكون ارتاحت شويه وتحلت وتفاعلت. فوالا وتفاعلت. بالنسبه لباقي المقادير واش عندي زوج صفار بيضات، زوج صفار بيض وحبه بيض كومبلي كامله. عندي حوالي ملعقتين كبار تاع عشاء تاع الزيت، ملعقتين كبار تاع عشاء كذلك تاع السكر، حوالي 2 ملاعق تاع عشاء كبار كذلك او 40 غرام تاع الزبده. ومن بعد نذوبها كي نبدا نخدم في العجينه. لافاني، قريصه تاع الملح، و400 غرام من الفارينه المغربله. يعني عطيتكم العبر والمقادير مضبوطه اكزاكت هكا باش تنجحوا ان شاء الله في التجربه تاع لي بيني من اول تجربه. فوالا تنجحوا في الوصفه من اول تجربه وديروها وتفرحوا بها عائلاتكم وخواتاتكم خاوتكم ولادكم، المهم تفرحوا بها انفسكم وعائلاتكم. ندير البيض ديالي، ندير صفار تاع بيضتين، ندير البيضه كامله، ملعقتين تاع الزيت. نذوب هذيك الزبده كما قلت لكم 40 غرام من الزبده. وكما دوكا تشوفوا الزبده يجيب الميزان، جوغ حتى وني ما عندهاش ميزان تقدر تقيسها. ندير 40 غرام زبده ولا ملعقتين كبار تاع الزبده، نذوبهم بيان سور لازم تكون بارده، ونديرها فوق الزيت والبيض اللي كنت ديجا درتهم. يعني غيسيبيون تكون حاجه غامقه. ندير ملعقتين كبار تاع السكر، ندير رشه ملح باش ما يجوناش لي بيني ديالنا صامطين. ندير لافاني، على بالكم لي بيني يحبوا لافاني، انا درت ملعقتين تاع لافاني. ونخلط كل مقادير نخلطهم بالشوكه بالفرشيطه. فوالا نضربهم مليح باش يتجانسوا مع بعضهم البعض. هكا نقول لكم في المقادير و ميم طون نوجد معكم في الوصفه ديالنا هكا، يعني في لي بيني هكا باش تثبتوا عليهم بيان. ونعاودهم لكم باش احنا كما نقولوا يترسخوا في الذاكره ديالكم. انا ندير نصف الكميه تاع، يعني نخلي قيس ربع تاع الفارينه. ندير كميه ونخلي ربع الكميه، نخلطها مليح. فوالا نخلطها مع المكونات اللي كنا درناهم سبقنا ودرناهم بالملعقه فقط. يعني ندخل المكونات مع بعضهم البعض مع الفارينه، ومن بعد باش نبدا نضيف في الحليب والخميره يكونوا ديجا ارتاحوا. شوفوا كيفاش تفاعلت الخميره معايا وطلعت. ندخلها يعني نضيفها للمكونات ديالي ونزيد نخلط هذاك الخليط حتى يولي لي رطب. كي نخلط الخليط هذا يعني وتولي لي الخليط يولي متجانس، تولي الفارينه يعني تتحلل شتو ما توليش مكوره. نكمل باقي الكميه تاع الفارينه. فوالا انا بعد ما خلطتها شوف واش ولات رطيبه، نكمل الباقي تاع الكميه تاع الفارينه ونزيد ندخلها ومن بعد نجوزها في بيتخا نعجنها واحد 2 مينوت با بلوس، جوست باش تولي العجينه ديالي رطيبه. يعني والله ما كاش يعني عندي الوقت، سينو كوني درتها بيدي. الا ما عندكمش حبيتو ديروها بيدكم يسوفي فقط كيما حنا نقولوا ماشي ميم تعجنوها، تخلطوها كذا فقط ولا في الغيسيبيون هذاك اللي عجنتو فيه، جوغ تخلطوها بيدكم حتى تولي رطيبه.
هذا ما كان جوست يعني باش تولي لكم رطيبه وملساء. انا هنا جوزتها جوست 2 مينوت في البيتران ونحيتها. بيان سور العجينه راح تصيبوها تلصق، هذا سي ايفيدون، حاجه مفروغ منها، باسكو على بالكم باش يجونا خفاف وبنان. هنا واش تزيدوا ضيفوا حوالي ملعقتين تاع الفرينه بيدكم، يعني انا درت بيدي يعني ميزانك، نتوما ديروا ملعقتين تاع الفرينه كبار جوست باش تلمي لكم العجينه. وعاود رجعتو في بيتخا باش يعني باش الفرينه تزيد دخلها في العجينه مليح. هاوليك هنا شوف كيفاش هذه النتيجه النهائيه، ملسه وتتلصق. ندير لها شويه تاع الفرينه ونطمها ونخليها في الغيسيبيون، ميم غيسيبيون اللي درت فيه العجينه ديالي، ونغطيها ونخليها تخمر في مكان دافي من نص ساعه، ساعه ونص. المهم تخمر وتضاعف الحجم تاعها. وكنصيحه ما تخمريهاش، يعني تسرعي لها عمليه التخمر تاعها، خليها ترونكيل يعني في غرضها برك تخمر جوست. المهم يكون مكان دافي. فوالا نغطوها ونخلوها تخمر. هنا العجينه ديالي بعد ما ضعفت الله يبارك ما شاء الله عليها، ضعفت الحجم ديالها وارتاحت. ندير الخميره عفوا الفرينه مليح في لو بلون دو طرافاي ديالي باش ما تسقليش العجينه، ونرفدها فاسيلمون. نطمن العجينه ديالي هكذا كما كتشوفوا بهذه الطريقه باش نخرج لها الخمور ديالها، نرجعها كوم اون بول ونحلها بالحلال، نحلوها واحد 1 سنتيمتر هكاك. فوالا كما قلت لكم ديروا الفرينه عادي ما تخافوش انه يتلصق. المهم تسترفد لنا وهي تقعد تلصق باش يجونا لي بيني ديالنا خفاف. هنا نخير حاجه دائريه، نخيرت هذاك الغطاء تاع علبه نيوتيلا وراني نقطع به. المهم نتوما خيروا طابع يكون دائري. فوالا هذه بعد ما قطعته شوفوا لاستوس اللي جبتها لكم اليوم باش ما يروح لكمش الخمور تاع لي بيني ديالكم وما يروح لكمش الشكل ديالهم. كذلك ديروهم في بابي كويسون، قصوه دي كاري وديروا كل حبه تاع لي بيني فوق بابي كويسون، وكيما شفتوا داروهم في سنيوه، خلوهم يخمروا، غطوهم خلوهم يخمروا. لهنايا بعد ما خمروا شوفوا ما شاء الله سخنت الزيت واني بديت نقلي فيهم. قلهم على نار متوسطه ماشي قويه بزاف، ينزلاو لكم ما يطيب لكمش القلب ديالهم. كي ياخذوا اللون الذهبي نقلبهم. فوالا هم ليك بعد ما كملت قليتهم وقطرتهم في الكسكاس. انا هنايا درت لهم ديروا لهم ثقبه من الجانب، و يعني نديروا لهم نيتولا الداخل. تقدروا ديروا لكم يعني كما قلت لكم تقدروا تعوضوا النيتولا لا بارتا تارتيني بالكونفيتور، ومن بعد كذلك بيان سور تجوزوهم في السكر. وهام ليك النتيجه النهائيه تاع لي بيني ديالنا. والله فريمون يجوا ما شاء الله روعه، خفاف يذوبوا في الفم يعني ما يشبعوش، خصوصا مع اللي عنده اطفال باش نقول لكم ياكلوهم قبل ما تحطي باغ لاتاي ولا قهوه ولا حاجه اللي تحبوا تاكلوا جوزوها بهم نتوما بهم، يعني تصيبوهم كملوهم ديجا من اون فوا ديروا لهم تحشيوهم بالنيتولا ولا اي حاجه، خصوصا درتو لهم النيتولا يرفدوهم من الطبسي. اذا حبيباتي نتمنى وصفه اليوم كانت نالت اعجابكم وكانت فادتكم. لا فيديو تاع اليوم كانت خفيفه عليكم بيان سور. الا عجبتكم وصفه اليوم عليكم غير ديروا لي جيم لا فيديو، بارطاجيو الوصفه مع احباباتكم ومع معارفكم باش تعمل فايده للجميع. ما تنساوش تخلوا لي كومونتير اسفل لا فيديو، ولا ما كنتش مشتركه في قناتي ندعيك حبيبتي باش تشتركي وتنضمي لعائلتنا عائله باهيه كيتشن. سي غراتوي وراح تستفادي الكثير والكثير معنا كل يوم جديد. انتظروني في كل يوم فيديو جديد وصفه جديده ان شاء الله. تهلاو في روحكم، في صحتكم، في عائلتكم بالبزاف. الى اللقاء.